اعوفه يا ابو عبد الله، يا حسين، يا ابو فاضل. مروان، تفكير كبير الطنيا، اي رحمه لوالديك. السلام عليكم عم بكره. هلا عمي مالك، جيب لي الجدوره مالتك، اكتب اسمك عليهن، باكر الفجر اوزع ثواب. عم بكره، ما جاي على الثواب، جايك تدعي لي، عندي عملية مال قدم سكري، وادري بيك خادم الامام الحسين. ها عمي مالك، انا شفت وجهك لونه مخطوف، راح ادعي لك دعاء مخصوص. روح عمي. يا رب، ان ضعفت الاجسام فانت القوي، وان عجزت الاطباء فلا يعجزك شيء، وان قل الدواء فانت المشافي، ان تعافي والشافي مالك وترجع بسلامه لعائلته. ربي، بجاه الامام الحسين انه لا تفشلنا للعالم، ان شاء الله هذا الدعاء مستجاب. هلا عمي مالك. عم بكره، ما جاي اتشكر من يمك، لو تدري الموقف اللي صار وياي. استاذ، الدكتور بلغ انه تحاليلك نظيفة، انظف من التحاليل القديمه، بس راح نعيد لك التحاليل. عين استاذ، عندنا كل تحاليلك، وتحاليلك نظيفة وسالمه وما يحتاج اي عمليه. روح للبيت، وهي اول مرة يصير عندنا هيك حاله. الحمد لله والشكر يا ربي، الحمد لله على سلامتك وليدي. عم بكره، مطلب لي يمك طلب، طيني ايدك ان ابوس يد خادم الامام الحسين الصدقي. انا اروح المكان الجدوره، وان شاء الله هاي خدمتي ما اعوفها. يا ابو عبد الله، يا حسين، يا ابو فاضل، ما قصرتوا ياي.